ازول، رمضان كريم. كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الامور تكون ان شاء الله ديالكم كلها بخير وعلى خير. ما تديوش على الصفة وعلى داك الشيء، راكم عارفين. المهم خرجت نتقدى هذا النهار ومشيت جبت، شوفوا، المهم جبت الزيت، جبت شامبوان، جبت les pâtes، جبت التقديه كاملة ديال رمضان. يلاه تقديت غير من الهري ومازال ما جبتش الخضرة وهذاك الشيء. المهم حنا بدينا في التجهيزات ديال رمضان، معطلة ولكن ما عندي ما ندير، ماشي مشكل. يلاه دوزنا العطلة على خاطرنا. نتمنى انكم تكونوا مزيانين. قولوا لي نتوما فين وصلتي في التحضيرات ديالكم. ضيعوا لينا، زربوا عليا في التحضيرات، مشاو هما تقداو مسائل بيتهم. صور لكم جولة في بيتهم، راه غادي تكون نزلت البارح وقيله. المهم نتمنى انكم تكونوا مزيانين، ديروا j'aime. غادي نقاد انا هذا الشيء، ومهم شوفوا شنو نوريكم، شنو خديت. اما نوريك اختي. المهم خديت اللي هو اساسي، السفه حيتاش كنديرها بالشعريه، المهم بشي طرق وشي تخربيق، و la vermicelle و في هذا الشيء، ونرجع انا والفتيات معكم. المساعدة ديالي، بالصحة والراحه، مزيون. شرات لي grand-mère. بالصحة والراحه، مزيون. المهم مشينا انا وضياء جبنا الخضره، ياكي؟ بيض. البيض، وشنو اخر جبنا؟ جبنا الفليفله، البطاطا. وين بكثرت ما عييت. بطاطا، خيزو. شنو قلتي لي على les prix؟ ضياء، مشينا انا وياها للسوق نجيبو الخضره، تصدمات من الاثمنه. غير كيقول لي شي حد شي ثمن كدور ضياء عندي كتقول لي: ماما بالدرهم ولا بالريال؟ ماما بالدرهم ولا بالريال؟ فاش سمعت ان البصله ب 14 درهم، كيفاش درتي؟ قال لي، قلت له شحال البصله؟ قال لي 280. قلت له اه، قال لي 14 درهم. قلت له شحال البطاطا؟ قال لي 8 درهم. قلت له واش البصله والبطاطا بجوج بهم 280 ولا كل وحده بوحديتها؟ قال لي البصله ب 280 ريال، يعني 14 درهم، والبطاطا ب 8 ديال الدراهم. ضياء عرفتي راه ما يمكنش. كتقول لي صافي ماما، فاش بغيت نجي ناخذ الفرايز حيت كيعجبهم، قالت لي بلاش، ياكي؟ المهم تقدينا انا وضياء. دابا غادي تعاوني غير باش نرد هاد الخضرة هادي في بلاصة باش ندوز لحاجات وحدين اخرين. شنو باغي انت ديري؟ قالت ضياء غدا ان شاء الله شنو؟ شي بغيت ديري فيلم. قالت دير بغات بوب كورن. دير بوب كورن، دير فيلم وتجلس وتتفرج ناري. ولكن قبل من داكشي غادي تعاوني، هيا بينا. بهاد الطريقة حيت كيعجبهم، الا ما كانش هكا ما كيبغيوهش. و لقيت هذاك نخبعوه في ال congélateur. دايرة بطاطا الحلوة كتسلق باش ندير بها واحد الاكله. المهم من بعد نقول لكم شنو. جا ماشي مشكل. هادي لينا وهادي ملوكه. المهم شوفوا شوفوا على اميره، غزاله تبارك الله. انا فاش كيكونوا في الدار كيدوروا ما كنعرفش لينا من مليكه، كيتشابهوا لي بزاف. ولكن واحد الحاجه، ملكه انا. ملكه allergique ال fraise. نسيت، ملكه ال fraise ما كتاكلش، ما كتاكلش الموندارين. واش نعرف قلتي لي؟ هذاك اللي فيه الشوكات. اللي فيه الشوكات، القوق. لا. داك اللي تجبتي ديك المرة مع ساسنو. اساسا. حنا كنقولوا له ساسنو، ما غاديش يعرفوه. كنت جبت لك واحد المرة كنتي معنا، قالت عندها الحساسيه. ساليتي بالرسم؟ لا، مازال حتى ما سالينا. عافاكم شوفوا بنتي شنو لابسه، الكبوط ديال اختها من الفوق والكسوة. التقاشر ديال ضياء. وشوفوا. التقاشر ديال ضياء. سيري كملي الرسمه. هاي جات كتعاوني شوميشه. شنو درتي؟ شوف هذه بطاطا، ولكن ماشي بطاطا العاديه، بطاطا حلوه. شنو درنا لها؟ درنا لها غسلناها مزيان، قسمناها على جوج، درناها تسلق، ايوا. ودابا زدنا لها الفرماج. لا اصبر، شديناها خويناها من داخل، نعم. وخينا تيطاون. تيطاون هي تطوان. ايوا داكشي اللي قلت لك. المهم خويناها هنايا، وشنو درنا اخر؟ زدنا لها الزبدة والحليب والملحه والابزار والفرماج والزبده. والزبده، الفرماج غير حيت انت بغيتي، ولكن انا المهم انا غالبية ما كنزيدوش. والزبده، وكتعمر ديك البطاطا حلوة، كتردها، غادي عاود تشد هذا الشيء وتردو في هذيك، ياك؟ وكانت لي زوينة بزاف. بديتي كتاكلي، حنا عارفين كنتي انت كتسناي شي واحد. بصحة والراحه. داي كيفاش جات؟ زوينة بزاف. ياك؟ واعر. دقتي سنتينا. قلتي بديتي كتاكلي. قلت انا يلا نشوفوا مليكة شنو غادي تقول. فرزها هو دا، حيتاش مليكة سمحي لنا عندها الحساسيه. كي جات؟ مزيانه؟ واعر. المهم حنا درنا goûter ودرنا goûter مزيان، كلينا ودرت البيض وهاد البطاطا وزويتنات وزويته. لا ها ما كتقدم حق انتينا حتى شي حاجه. يلا بصحة والراحه. شكون جاي يعاوني؟ انا. شنو درتي لي؟ شديها. جات باش نوريها كيفاش تخدم lave-vaisselle. هانتوما عمراتها لي وداك الشيء. يلا طلعي نوريك ال programme كيفاش. انا هادشي. لا، هذا راه فيه الملمع، فهمتي؟ باش قلت لها في رمضان غادي تبقى تعمرها معايا باش تعاوني. دابا عين نشوف وديري بعدا ال programme. يلا سيري، شنو ال programme اللي كندير انا؟ كتقلب هنايا الحمقى، فهمتي؟ بشويه. يلا دير ثلاثة، لا زيد جوج، ثلاثة، وسيري كتمشي لهنايا. عين تشوفي باش تعرفيها واش خدامه. غدير واحد، سمعتي؟ الماء. الصوت. الماء. الصوت ديال الماء، كتجر الماء، ولكن سمعوا كيبقى صوتها هكا خفيف، يعني واخا تكونوا ناعسين ولا شي حاجة ما كتسمعش الصوت. قلتي لي البنات اللي قلت لك بغاو يخدموا الماكينة هادي ما يحيدوا لهاش بلاستيك. البلاستيك. يلا شكرا لينا صاحبتها محيحينه. نمشي نشوفهم كيف كيديروا. اش كديروا؟ كتناقروا. وهادي راها ناعسه هي هنايا، ما راهاش في هذا العالم. ماشي برك عليكم النعسو. اسيدي داروا واحد الروينه بجوج بيهم. يمكن شوفوا داك الضو. قالت لي شكون اللي قال لي كدير الضو في الليل؟ شنو هي؟ قلتها لي ماما مليكه. طفيو الضو، وحده فيكم تطفي الضو باش نشوف بصح دوك النجيمات. دايا لينا كانت دارت هادو، طفيها مليكه طفيه. ودايا كانت دارت هادوك النجيمات راهم ما نشوفوش كيديروا بصح الضو. لا اجي تسدي الباب. يلا سير، ها هي ديرو. غنشوف ما كيبانليش انا في الكاميرا. كنت عارفه، قلتها لي انا قبيله. شعلي الضو، شعلي الضو. بسم الله الرحمن الرحيم. كيديروا. عرفتي شنو غادي ديري؟ كاين واحد الحاجه، سيري brancher هذاك ال prise باش يدير لنا هذا الضوء وطفي الضوء. انت لا تbrancher، سيري يا ملوكه. وكيعطي واحد الضوء زوين، هي مازال ما شفتوش ولكن في الكاميرا ما بانش. قبيلة باش كنا كنلصقوهم. وتا خالتك لبنى قالتها لي، قالت لي ماما مليكة، قالت لي كيعطيو واحد الضوء زوين. وطفي هذاك. غنوريكم الجو كيفاش جا في البيت. عين عيو، شوفوا الضو كيفاش جا. المهم هذا البيت اللي وجدوا شنو نعسات مسكينه. شوفوا شوفوا عافاكم لينا وصاحبتها شنو داروا. شوفوا لينا وملوكه شنو داروا. ها هما دو. و هادي كوك ضياء، شفت هذاك شنو قلتي يا ضياء؟ كاين كيف غير كدير الظلام كيديروا الضوء. جاو زوينين، ماشي بحال كيف ما عرفت في الكاميرا ما بانوش. انا غادي نقول لكم واحد الحاجه، الا لقيتيو هادو خذوهم، مع العلم انهم ما كتحفر لهم في الحيط ما حتى شي حاجه، غير بداك سميتو l'autocollant باش كيتلصقوا. انا غادي نوريكم هنايا، عين نوريكم. هانتوما شوفوا، شتيو كيفاش دايرين زوينين. ها لا ما حيتش، شخفت عليها حيتاش بديت ما حيتش ما حيت. و bien sûr ديما لينا وضياء family. حيت انت لقيتيها قبل ما نبدا. ياك الكبور والشعيبيه. شوفي كتنقري على صاحبتك، وفاش ما كتكونش قبيلة فاش تخبعات لك وسحب لك ما كايناش في الدار، شنو بدات كدير الملكه؟ كتبكي وكتقول لك بغيت صاحبتي وتوحشتها وما نعرفت شنو، ودابا كتنقر. ملكه غادي تنعس حدايا. لا يلا وتصالحي معاها، يلا نوضي تصالحي معاها. هادشي اش غادي ديروا. شوف المرة الجاية غادي نمشي دابا وغادي نعطيكم 10 ديال الدقائق وغادي نجي نصور، خاصني نلقى كلشي شاد بلاصتو. يلا نوضوا، يلا نوضوا، يلا نوضوا. جوج ثلاثة صافي ساليتي. المهم درت لهم ال chrono وبقاو كيجريو ويجريو ويجريو. شحال بقات لكم د الوقت؟ 2 دقائق. يعني هذا الشيء كامل تدار في 8 ديال الدقائق، ولو كان خليتهم باش يجمعوه على خاطرهم. كراهم فاتوا لي 10 دقائق ديك الجي نجمعوا. ماما هدات لنا جوج الكراسي. صافي، جمعوا البيرو. شوفوا، صراحة راه شوية طرات، غير مرة مرة كيبغيو يغشوا. ها نتوما، وجمعوا البيت لديك الجهه، وجمعوا لهيه، وجمعوا داك حتى ديال ضياء. حتى ديال ضياء، وهي كلات الزريعه، خلات الزبل ديالو. ضياء خلات لهم الزبل الزريعه وهما جمعوا. عاوتاني هي كانت كتعاوني في حاجات وحده اخرى في الكوزينه. عمرات الماكينه. شو الشعيبيه. يلا دابا غادي توجد راسك انتينا وصاحبتك باش تدخلوا في الفراش، تفرجوا شي شويش، عاد غادي تنعسوا. صافي. شني ولات انا في خبركم كندفع لينا، كتسحبني كندفع مليكه، كتسحبني لينا، كنشد نشد لينا كتسحبني مليكه، ومليكه كتسحبني لينا، ولينا كتسحبني مليكه. لا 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 لا. المهم يا سي حاضيني، قللي شويه. انا ساليت وضياء هاي جات معايا. اجي معايا بنتي. وجبت هذا الكتاب هذا باش غادي نكتب انا وضياء شنو مازال الحاجات اللي خاصنا نتسخروا، باش غدا ان شاء الله نمشيو نتسخروا. جبتيه باش تقرا؟ دهني من هنايا بشويش. شنو ولات؟ اجي ضياء. واخا يمكن لي نكمل تصوير الفيديو، باش كتجي تصور الفيديو عاد كيجيهم كلشي. المهم غادي نقيد داكشي اللي مازال خاصني نتقدى انا وضياء. ضياء غسلت وجهها، غسلت السنينات، دارت la crème hydratante، جابت الكتيب ديالها باغا تقراه. و شنو مازال ما ساليت؟ طفات عليهم ضياء التلفازه، ما عادش خليوني نكمل هذا الفيديو. المهم اجواء عائلية راكم شايفين كيما هي. مازال خاصني نتقطع شحال من حاجة في الحقيقه. كتعرفوا سيدنا رمضان، شحال ديال المسائل خاصه. واخا انا ما كنكثرش الصراحة في رمضان، ولكن خاصني مازال شي حاجات، ونشوف شنو غادي ندير مع دينا حيت غتبقى تغدى لي في المدرسه، وضياء شنو الحاجات اللي تقدر هي تبغي تاكلهم وداكشي. الحريره بزاف لا، ياك ضياء؟ بزاف الحريره لا. المهم الحريره الا درتها مرة او جوج مرات في رمضان، لان ولا الا كان معنا شي حد، اما غير حنايا ما كنبغيوش الحريره بزاف. و شباكيه وسلو. المهم ديك الساعة غادي نشوف غير شي شوية شويش من الحاجه، وهادشي اللي كاين. يلا انا غادي نمشي الناس على هاد الشنيولات، غادي نكمل كتابتي حيت غادي يحمقوني. المهم شكرا حيت بقيتو معايا حتى الاخر ديال la vidéo. بغيتو ديروا ال j'aime ديروها، ما بغيتيوش واللي بالكم واخا فيكم. المهم ليوناردو. ليوناردو. ديكابريو. عافاكم. شوفوها ها انتم. شكرا بزاف ليكم، تبقى على خير.